يا فانية والمشاكل مهانية، شدو في الثانية العمر مالها تانية، نقدو في الاخرة عندك تبقى قرعة شراب، تجي الموت على غفلة يقرا تحت التراب. اش درتي في الحياة؟ هذا هو السؤال. واش تجيني ما مات؟ لا باقي عليها الحال. زمان غدار ولا حار راه دار، راه قال عشيري المياني انوض حضار. تبعتي مصاريف مضارب، ضربتي مقالب، حياة غائب وضرايب ولادك في المصائب. خدمتي مشاريع مصانع وزعتي مداخل، ولفتي من هاد الشارع شوارع لا دارك باخر. راه الفقر والغني سواسية قدام الله، هاد الحياة تجري بها سوا تعطاك سوا تعطاك. ياك الدنيا ماشي محتاجة بالذكر والدعوات، راه بزاف تاع الناس تاو تبعوا الشهوات. يا ناس هاد العالم فيقوا هاد المنام، الدنيا كلها سلام، بغينا سلام بغينا سلام. كل يوم ضحايا كل يوم ابرياء، لا الدنيا ضايع متلية ديما هموم هاد الدنيا قالوها ناس غيوان، عطينا القدسية نتوما في هاد الزمان، نفق هذا نفق ذاك قول لي واش هاد الحياة. تا يا ربي يسلم الدنيا بقاو لها ساعات، كون كنتي يد وحيدة ما يطراش هاد الخراب، كنتي انتو شي فائدة وما يكونش هاد العذاب. بلادنا كلها خيرات افهم انت شوية، وفيقوا هاد السبات وديروا معاها نية. هاد الوقت حنايا عبيد للدول الغربية، ولا هما لينا جالسين في هاد الدنيا. شوف خوتنا في العراق، شوف خوتنا في فلسطين، هذا ميت هذا معاق هذا ما عرفناش منين. ياو اشلب معاك شيري تيوري ديديكاس تشكراو. ياو.